Azul fellawen، سلام، ان شاء الله تكونوا كاع لاباس. خوتي اللي متبعيني على بالهم بلي les vidéos ولا les lives ماشي بزاف حومتي، اسمع باش نخرج pour un oui pour un non ندير une vidéo، mais اليوم j'ai décidé ندير la vidéo هادي باش نوجه زوج ولا ثلاثة تاع les messages. ال message الاول les trolls ولا الذباب الالكتروني. D'abord عندي ليك سؤال، كي راك تشوف روحك انت ولا انتي في المراية، اش راك تشوف روحك en étant حركي؟ هذا هو المستقبل اللي كنت باغية لروحك؟ تولي حركي تخدم ضد إرادة بلادك وضد إرادة شعب بلادك؟ كي تدخل عند باباك ويماك تقول لهم ولدكم حركي؟ كي تدخل عند ولادك تقول لهم باكم حركي؟ الصباح كي تروح تشري قهوة ولا تجوز عند موح ولا تشري paquet دخان تقول له راني حركي؟ كي تشوف ولادك ولاد بلادك ولا ولاد جوارينكم قابضين الحيط، لا خدمة لا ردمه، مساكين، لا زواج لا والو تاع والو، تقول لهم راني حركي؟ عيب عليك، عيب كبير عليك. عندك الوقت، عندك 165 faux comptes زادم به les réseaux sociaux وتكذب على الناس وتزيد تتهم الحرار باللي حنا كاع ولاد فرنسا وحنا كاع حركة، نتوما برك اللي نوفمباريين باديسيين. دوك نفهمك شكون نوفمباري وشكون ولد فرنسا. فرنسا اللي راك تعايرنا بها، فرنسا الاستعمارية الاستدماريه، اول حاجة دارتها في الجزائر هي فرقه الشعب، حاولت تفرق الشعب تحت شعار فرق تسود. الناس اللي راك خدام عندهم داروا la même chose، سياو يضربوا إمازيغن بالعرب والعرب إمازيغن، وماشي غير من اليوم وماشي غير من 22 فيفري. تفكر واش صرا في غردايه ياك. هذه وحده. حاجة واحدة اخرى، فرنسا اللي راك تعايرنا حنا بها يا النوفمبريه الباديسي، كانت دير اعتقالات تعسفيه لكاع الناس اللي كانوا يناضلوا contre ليها. ال système اللي راك خدام عنده انت يا النوفمبريه الباديسي دار نفس الشيء. كاع المناضلين السياسيين محاهم على خاطر ما عندوش الحنكه بلي شوية كبيرة عليك هذه الكلمة، ما نعرف لا تفهمها، يعني ماشي capable يقعدوا على طاولة نقاش ويسمعوا مقترحات ولا يسمعوا مخططات سياسية على المدى الطويل ولا على المدى القصير ولا نقاشات ولا حاجة اللي تخرج البلاد من هذا الانسداد. الانسداد، فهمتها؟ الانسداد. مالا الناس اللي خدام عندهم دكوهم كاع في الحبس من غبائهم كيما قلت لك، لخاطر ils sont incapables، ما همش ناس قادرين يجابهوا معارضة حقيقية. الناس اللي راك خدام عندهم يخلقوا المعارضة باش تكون soi-disant معارضة، وهي في واقع الأمر شيطة معتمدة. فرنسا اللي راك تعايرنا بها يا نوفمبرية باديسي تخون الشخصيات الثورية. ال système اللي راك خدام عنده دار نفس الشيء. اتهم جميلة بوحيرد أيقونة الثورة والنضال في العالم، اتهمها باللي انتحلت شخصية هذه المجاهدة وهي ماشي هي نفس الشخص، وزادوا لفقوا أكاذيب وسياو يوسخوها. وما حبستش هنا الحكاية، ضربوها بالغاز بال lacrymo. كي خرجت تتظاهر مع ولاد بلادها. جميلة بوحيرد. زعماء ثوريين في العالم، يساريين وعرب وفي أمريكا اللاتينية كانوا معتزين بها ومفتخرين بها. في بلادها تتضرب بالغاز وتتخون. جميلة بوحيرد، علي لابوانت، من أهم رموز الثورة في الجزائر. علي لابوانت قالك c'est pas vrai. علي لابوانت مات حديثا، يعني ما ماتش كيما رانا حاسبين، يعني ما استشهدش. شفتي يا نوفمبرية باديسي شكون هما ولاد فرنسا؟ نتوما هما ولاد فرنسا. donc انا نقولك قبل ما يفوت الحال، بركاكم ما تزربعوا في الكذوب، والناس اللي مساكين الوعي تاعهم مازال ما كتاملش، راهم حاسبين باللي صح كاين منها، كاين ناس، كاين شريحة من الشعب راهي رايحة تفوطي. خوتي كذوب، هادو ناس لا وجود لهم على ارض الواقع، هادو صفر على الشمال، هادو ما كاش منهم، هادو دبان الكتروني. هذا شخص واحد فيه 165 ولا 180 faux comptes، يعني حسابات مزيفة يدخلوا بها يزربعوا les commentaires باش يضللوا الشباب ولا الناس اللي مازال ما فاقوش vraiment مليح. ما ديروش عليهم، ما كاش منها كاع، على خاطر العصابة نفسها اللي قررت هذه الانتخابات هي عصابة ال système تاع بوتفليقه اللي خرج الشعب في 22 فيفري باش يطيحوا. donc les généraux تاع دروك اللي راهم قابضين البلاد، حاشا اللي ما يستاهلوش، parce que apparemment كاين ناس شرفاء والله غالب راهم مخبيين، مازال ما حانش الوقت باش يديروا اللي عليهم. عموما les généraux اللي راهم حاكمين فينا هما اللي راهم سافين لنا الدم واللي حكموا فينا هادي من يوم يومهم هما حاكمين البلاد. donc انا نقول لكم باللي ال système تاع بوتفليقه ما طاحش، طاح النص، ابقى النص. ال système تاع بوتفليقه قال في الخامسة باللي خلونا ندو الخامسة وعطونا عام، امور هذاك العام في نهاية العام نديروا لكم انتخابات. soi-disant طاح ال système تاع بوتفليقه اللي راه حاكم فينا اليوم، جاب بينا العام وراه داينا لنفس الانتخابات. ça veut dire que ال programme تاع العصابة اللي هو même سماهم عصابة est toujours maintenu، راه داينا ليه. Think about it، فكر، فهم شوية. Le dernier message الفنانين، شحال مخطره نقول non، نبغي نهضر هاد الهضرة ومن بعد نقول non. الناس كاين بزاف ما راهمش عارفين شا كاين تحت الطابله، يقولوا juste راجا خرجت و elle attaque و elle va attaquer tout le monde comme ça، c'est juste parce que هي قبيحة. ومن بعد نولي نقول bon je laisse tomber parce que الناس ما تعرفش. اما اليوم je vais vous dire quelque chose. انايا كي كانوا عندي les problèmes مع نفس ال système، نتوما كنتو زاهيين وكنتو تغنيو قدام سلال ومرت سلال وكنتو ديروا كاع les lives تاع les programmes والتاريخ كاين والارشيف كاين، ما رانا نتبلاو حتى على واحد. jamais ضربتو عليا طابله. سما je vois pas علاش انايا je me prive aujourd'hui باش نوجه لكم هاد زوج كلمات اللي راكم قابضين العصاب من الوسط. الدنيا ماشي غير ماكله، الدنيا ماشي غير خبز، الدنيا مواقف، الدنيا رجله. كفاهم شوية، وقفوا مع ولاد بلادكم ومع بلادكم، على خاطر الناس تشفى، الناس ما تنساش. حاشا اللي ما يستاهلوش، كيما big up كادير جريو mon ami، هو من الناس اللي من الاول هما يحكيو على الواقع، ومن الاول هو يدي les choses كيما لازم. donc ما نديروش كاع الناس في سله وحده، الناس اللي ما يستاهلوش راهم باينين، الناس تشفى وتعرف. هذه هي. واللي ما عجبوش الحال كيف كيف. Voilà.